Alors d'abord نمشيو نشوفوا لو كا الثاني اللي هما لي جين ليي دونك شفنا الانديبوندون في الاخر عطيك خلاصه صغيره. الوغ لي جين ليي باغ اكزومبل ليكزارسيس عطاوك واحد جوج ديال لي انسيكت واحد الحشرات وحده عندها لون ديالها لو كور ديالها لي كري وعندها دي زال اجنحه كي سون لونغ. الاخرى اللي زوجنا معاها عندها ان كور نوار وعندها دي زال ان ال فيستيجيال يعني تاع بحال لي زال ديالها شويه متاثرين معوجين بحال مهرسين شي شويه مهم ما كيبانوش مزيانين. الوغ هنايا فاش زوجنا هاد لي دو انديفيدو حصلنا على دي انسيكت كي دايرين عندهم كلهم لو كور غري اي لا كولور لا تاي ديال لي زال qui est longue. Alors هنايا donc le premier croisement on a بغيت ندير l'analyse. العريضه الاولى on étudie bien sûr deux caractères, la couleur ديال le corps et la taille ديال les ailes. Donc on est dans le cas ديال dihybridisme. العريضه الثانيه كنمشي نشوف F1 واش elle est homogène. Donc F1 elle est homogène كلهم عندهم corps gris et des ailes longues. Dans ce cas la première loi de Mendel est vérifiée, ainsi les parents غادي يكونوا de race pure ou la homozygote. ثالث عريضه كنمشي نشوف شكون دومينون شكون ريسيسيف. دونك كناخذ كل كاركتير بوحدو. غري مع نوار حصلت على غري دونك غري هو الدومينون ونوار غيكون هو الريسيسيف. بالنسبه لا لونغور ديال لي زال لونغ اي فيستيجيال حصلت على لونغ. دون سو كا لونغ غتكون هي الدومينون اي فيستيجيال غيكون هو الريسيسيف. هذه الاناليز الاولى. كي قلنا لو بروميير كروزمون دابا في هذه الحاله ما يمكنش ليا نعرف واش لي جين سون انديبوندون ولا ليي. ديما خاصني نمشي نشوف لو دوزيام كروزمون اللي شنو تيكون فيه تو سامبلومون تيكون فيه لو كروزمون روتور يعني غيشدوا لك هاد اف 1 وغيزوجوه مع لو ريسيسيف يعني نوار اي فيستيجيال. داروا هاد لو كروزمون واجي نعطيكم النتائج اللي حصلوا عليها في الحقيقه. الوغ لو دوزيام كروزمون قلنا خدينا اف 1 اف 1 خداوها مال يعني ذكور خداو الذكور ديال هادو اف 1 وزوجوها مع فيميل اللي عندها نوار اي فيستيجيال. فالريزولتا اللي حصلوا عليها اف بريم ا لقاو 50% اللي عندهم جي ال غران غري اي لونغ و 50% اللي عندهم لو كور نوار اي دي زال كي سون فيستيجيو. الوغ هنايا شنو غادي نلاحظ انا شنو غنحفظ الا حفظت قاعده واحده الاخرين يجوني ساهلين. ملي كندير اف 1 مع بي ريسيسيف قبيلات شنو لاحظنا يعني في لو كا ديال لي جين انديبوندون لاحظنا بلي خرجوا لنا 4 فينوتيب افيك لي ميم بورسونتاج. مين كتخرج لي هاد الحاله سا فو دير كو لي جين سون انديبوندون. مادام ما خرجتش لي هاد الحاله شنو خرجت لهم غير 2 فينوتيب لو بورسونتاج 50. Donc تنقول بلي لا troisième loi de Mendel n'est pas vérifiée, donc les gènes ما غيكونوش indépendants, les gènes seront liés. D'accord? Donc je répète, le croisement, le deuxième croisement, c'est un croisement retour. Et on a remarqué que F'1 est composé de deux phénotypes avec les pourcentages 50-50%. Donc la troisième loi de Mendel n'est pas vérifiée, ainsi les gènes sont liés. باش تكون vérifié خصهم يخرجوا لي 4 ديال لي phénotypes ملي كندير F1 مع B récessif. Donc اجي نشوفوا maintenant كيفاش غادي نديروا l'interprétation chromosomique. نبداو بلو premier croisement. Alors le premier croisement درنا لي بارون مع بعضياتهم. Le phénotype qui داير gris et long donc بجوج بهم dominant و noir vestigial الاخرين عندهم donc récessif. Le génotype, donc qu'est-ce qu'on a dit que les parents sont de race pure, l'analyse de la première loi de Mendel est vérifiée et on a constaté que les gènes sont liés. Les gènes sont liés donc ils sont portés par le même chromosome. Donc on a la paire ديالي الزوج ديالي الكروموزوم وكنرسم عليهم les deux gènes. خاص deux gènes يكونوا في نفس الخط في نفس كروموزوم. يعني عندي هنا جي وهنا عندي ال ومادام قلنا دو راس بور الى عندي هاد الكروموزوم فيه جي حتى الاومولوج ديالو غيكون فيه جي هنا ال حتى هنا ال باش نقول بان سون دو راس بور اولا اوموزيغوت. ونفس الشيء هنايا ان و في وما تمشيش دير ان ودير حتى هنايا ان. دونك هذا بورت كروموزوم هذا الكروموزوم عنده لو جين ديال لا كولور والاخر قبالته حتى هو فيه لو جين د لا كولور. الهبط شويه عنده هنايا لو جين ديال لاسبي ديال الشكل ديال الاجنحه حتى هنا يكون عندي لاسبي ديال لي زال. دونك شاك كروموزوم خص يكونوا فيه لي دو جين ردوا البال.
نمشي دابا لي غاميت. دونك لي غاميت نفس الشيء. اشنو تنقول؟ غادي نقول باللي 50% دي غاميت غيكون فيهم جي ال و 50% دي غاميت يكون فيهم جي ال. ولو دير لو براساج دابا هنا غندير براساج انترا كروموزوميك. من تيكونوا لي جين انديبوندون تيكون عندي لو براساج انتر كروموزوميك عقل عليها. ومن تيكونوا لي جين تيكونوا ليي كيوقع ليا هنا لو براساج انترا كروموزوميك ولا سميناه كروسين اوفر. الوغ هنايا ولو يمشي الجي شنو نبقى نقول عاوتاني بحال قبيله يقدر يمشي الجي مع ال اولا الجي مع ال جي مع ال اولا الجي مع ال يعني كاع لي غاميت غيكون فيهم جي ال 100% بجوج بهم في نفس الكروموزوم في اولا فاصله. وهنايا نفس الشيء ان في ان في ان في ان في يعني كاع لي غاميت غيكون فيهم ان في بنسبه 100%. وصلنا لا فيكونداسيون. دونك عندي غير دو غاميت غنهبط هنايا الاسهم وغنحط لي غاميت ديالي. دونك هذا شنو فيه جي ال وهذا شنو فيه ان في. دونك شمن فينوتيب غيبان الدومينو هنايا هو جي والدومينو هنايا هو ال. خرج ليا ان سول فينوتيب دونك 100%. وهاد الجينيراسيون سميتها اف 1. دابا نمشيو نديرو لانتربريتاسيون ديال دوزيام كروزمون. هنا نبغيك ترد معايا البال مزيان لان في الحقيقه لو كا ديال لي جان ليي عندنا فيه عاوتاني جوج الحالات. انا بديت لك دابا بالحاله الاولى غنوريك الحاله الثانيه وكي قلت لك هاد المعلومات كامله نجمعهم لك في الاخر شكل خطاطات تبان لك الامور ان شاء الله واضحه. الوغ دوزيام كروزمون شنو داروا؟ خداو اف ام مع بي ريسيسيف. دونك نكتبها ليهم اللي هو ان كروزمون روتور. في الحاجه الثانيه كنمشي نشوف الفينوتيب. فينوتيب اف ان راه لقينا هو جي ال والبي ريسيسيف راه هو ان في نوار اي فيستيجيال. نمشيو دابا للجينوتيب. اف ان راه يلا كتبنا الجينوتيب ديالو واصلا حنا عارفين بلي الي توجور هيتيروزيغوت. والريسيسيف قلنا الي توجور هوموزيغوت ان في في. دابا هنايا لا فيكونداسيون لي غاميت واسمعني مزيان. من تيكون خرج لك في لي زاناليز في لي ريزولطا اكسبيريمونطو ديالهم اشنو كانوا خرج لهم؟ كانوا خرج لهم فوالا شنو كان خرج لهم في لي ريزولطا؟ خرج لهم 50% من كيخرجوا لك فقط جوج ديال لي فينوتيب بالنسب متساويين 50 سيتادير ما حددش لينا لو كروسين اوفر ما حددش لينا لو براساج انترا كروموزوميك لور دو لا فورماسيون دي غاميت. دونك هنايا لي غاميت شنو غندير؟ ما نديرش تخليط كاع بيناتهم. اشنو غنقول دي غاميت غيكونوا جي حاملين جي ال اي كيف ديما دي غاميت فيهم ان في. هذا ما غديرش البغاساج بيناتهم. انت تشوف من بعد من نوريك لو بغاساج. دونك كل واحد النسبه ديالو غتكون 50% فاصله. دونك هذا اما غاميت فيه ان في او لا ان في يعني كاع لي غاميت فيهم ان في نسبه 100%. دونك سوا دير لو طابلو ولا نهبطوا غير الاسهم. دونك انا فاسيلمون نهبط الاسهم نقول اما هذا غيمشي مع هذا اولا هاد الغاميت سوغا فيكوندي بار سولوي لا ونلاقي. دونك هذا مع هذا اشنو غيعطيني؟ هذا الجي ال ولتحت عندي ان في. هذا مع هذا اشنو غيعطيني؟ يعطيني ان في والاخر حتى هو فيه ان في. دونك المظهر الفينوتيب اللي غيبان لي هنا ان في والفينوتيب اللي غيبان لي هنا الدومينون جي وهنا الدومينون ال. شحال خرجوا لي من لي فينوتيب؟ جوج يعني كل واحد 100 مقسوم على جوج 50% 50%. دونك كيسكون ريمارك؟ اون ريمارك كو لي ريزولطا théoriques لأن دابا حسبتهم concorde avec les résultats expérimentaux. دونك هنايا كنشوفوا والله يرضي عليكم في ديك الجمله اللي قلت لكم هنايا في الاناليز باللي لا troisième loi de Mendel n'est pas réalisée donc les gènes sont liés. ومن تيبان لي انا ما بغيتش نقول لكم حتى نهضر لكم في الانتربريتاسيون. ومن تيبان لكم باللي راه خرج لكم غير جوج المظاهر جوج ديال لي فينوتيب dans ce cas قلنا ما حددش لينا الكروسين اوفر كنحددها في الاناليز. اون فوا كتقول باللي on constate que les gènes sont liés وكتزيد كنقولوا et les gènes les deux gènes sont absolument liés اولا linkage absolu sans crossing over Donc, je répète, on remarque que le deuxième croisement est un croisement retour et on a obtenu deux phénotypes avec les mêmes proportions.
Donc la troisième loi n'est pas vérifiée. Ainsi, les gènes sont liés absolument, c'est-à-dire linkage absolu sans crossing over. يعني ما حدثش بيناتهم هذوك لي جين، ما حدثش بيناتهم le crossing over. Alors وصلنا maintenant الحالة الأخيرة اللي كتبقى لنا في لي جين liés. شفنا الحالة الأولى بأن عندي دي جين liés avec linkage absolu, c'est-à-dire sans crossing over. ما حدثش لينا crossing over. الحالة الثانية اللي تقدر تحط لك هو أن نشوفوا مثلا لا سويت ديال ليكزارسيس ديالنا شنو خداو دابا. خداو F1 اللي كنا شفنا قبيله، دونك الا رجعتي للفيديو F1 اللي عندها كور غري اي لونغ، ولكن خداو دابا لي فيميل داكوغ، وخداو دابا لي مال هما اللي خداوهم ان في، زوجوا بيناتهم شنو حصلوا على 4 phénotypes différents ولكن ماشي بلي ميم بروبورسيون. كاسكو جو ريمارك جوج عندهم دي بروبورسيون كبارين 41% وجوج عندهم دي بروبورسيون صغيورين. الوغ هنايا اشنو غادي نقول عاوتاني نورمالمون لا بروميير لوا دو مانديل كتقول لي اف 1 مع بي ريسيسيف خاصهم يخرجوا لي 4 هاد لي فينوتيب ولكن بلي ميم بورسونتاج. انا خرجوا لي 4 لي فينوتيب ولكن ماشي بلي ميم بورسونتاج. دونك عاوتاني غنقول بلي لا troisième loi de Mendel n'est pas vérifiée, donc les gènes sont liés. وهنايا من يخرجوا لك 4 ديال لي phénomènes, ils sont liés relativement او لا linkage relatif. شنو كنقصدوا بهاد lié relativement ولا linkage relatif؟ معنيتها avec crossing over، يعني دابا غيحدث بيناتهم لي جين غيحدث بيناتهم لو crossing over، غيحدث لينا لو براساج انترا كروموزوميك. الوغ دابا غير فهم معايا حاجه بحاجه ومن بعد نلخص لك كلشي. اجي نشوفوا دابا لانتربريتاسيون كروموزوميك ديال هادشي. هنايا اشنو داروا le croisement suivant سميوه حنا le troisième croisement. alors le troisième croisement داروا عاوتاني F1 ولكن دابا خداوها femelle مع بي ريسيسيف اللي دابا خداوها مال. ولاحظتوا عقلتوا شنو قلت لكم في لو كا ديال لو جين لي او سكس ولا يحددوا لك لي سكس مال femelle، راه ما عنديش كاع لي جين سون لي او سكس. لي جين سون لي les gènes sont portés par des chromosomes autosomes. ما علينا دابا نكملوا. الفينوتيب ديال F1 دونك عنده GL والبي ريسيسيف حنا قلنا عنده NV. نمشيو دابا للجينوتيب. قلنا les gènes sont liés لان la troisième loi de Mendel n'est pas vérifiée و F1 قلنا il est toujours hétérozygote. Le récessif il est toujours homozygote. دابا لي غاميت دابخي لاناليز ديالنا شنو قلنا بلي حدث لينا كروسين اوفر، يعني حدث لنا البراساج انترا كروموزوميك. يعني شنو غنبدا نقول دابا اما الجي غتمشي مع ال او الجي تمشي مع في، اما انا تمشي مع ال او لا انا تمشي مع في. داكوغ دونك هذا لو براساج انترا كروموزوميك او لا كروسين اوفر. خرجوا لك 4 الفينوتيب. ما عندكش الحق الله يرضيه لكم ما عندكش الحق تقول لي كل واحد 25%، لان دورون كروسين اوفر جوج ديال لي غاميت كيكون عندهم نسب كيخرجوا بواحد النسبه كبيره وجوج بنسبه صغيره. سمعني مزيان هنا اش من النسب غتكتب غترجع النسب اللي خرجوا لهم هما جي ال و ان في، هما اللي بقيتوا عاقلين كنكون نسميوهم لي كاركتير بارونتو، هما اللي كيشبهوا الاباء اللي تزاوجوا. هادو هما اللي تزاوجوا لي كاركتير بارونتو. اما هادو تخلط لي ان مع ال وتخلطت ليا جي مع في، دونك هادو كيتسماو الا بقيتوا عاقلين لي تيب ريكومبيني جديده التركيب. دونك تتمشي هاد لي بورسونتاج اللي خرجوا ليهم ولا ما كانوش هما في التمرين حاسبين بورسونتاج كتحسب البورسونتاج وكتمشي تحطهم هنايا. دونك جي ال خرجت لهم 41% و ان في 41، وهادو اللي يلا تركبوا جداد اللي يلا خلطناهم قلنا جي مع في و ان مع ال اللي كيتسموا لي تيب ريكومبيني خرج لهم 9%. فيت اتونسيون هنا ما عندكش الحق من يكونوا مرتبطين ليه عندكش الحق تكتب 25%. دونك هنايا NV c'est-à-dire 100% des gamètes غيكون فيهم NV. دونك دابا وصلت لا fécondation je suis obligée ندير l'échiquier de croisement. gamma دونك هنايا عندي NV وهنايا عندي GL GV. ممكن نعاود نكتب هادو NL واخيرا
ان في وغنلاقي لي غاميت جي ال ان في لتحت. دابا ان في ريسيسيف ديما نبقى نكتبو لتحت جي في ان في اي انسي دو سويت ان ال ان في واخيرا ان في مع هذا اللي هي ان في. دابا نعطي لي فينوتيب دومينون جي هنا دومينون ال جي في دونك انا عندي في عندي هنا بوتيت ان عندي هنا ال ان وهنا عندي في دونك كتبان ليا في. عاوتاني لي بورسونتاج خرجوا لك 4 ما عندكش الحق تقول 25%، غتعاود تكتب هاد النسب عاود كتبهم هنايا. جي ال شحال 41%، جي في شحال 9%، ان ال 9%، ان في 41%. داكوغ دونك هنايا ما كان في لي غاميت ما عندكش الحق تكتب 25% وحتى في لي شيكي كتعاود تكتب نفس النسب. ايوا دابا اجيو معايا نعطيكم واحد الخطاطه شامله غتحفظها بقات حتى قبالتك وغتخدم بها كاع لي زيكزارسيس ديال دي هيبريديزم. الوغ دي هيبريديزم قلنا شنو المشكل اللي تيكون عندنا؟ المشكل هو نعرف واش لي جين سون ليي اولا لي جين سون انديبوندون. الوغ هنايا التزاوج اللي غيسمح ليا باش نعرفهم هما الحالات الاولى. الحاله الاولى هي كنمشي نشوف لو كروزمون ديال اف ا مع بي ريسيسيف. الوغ ملي كنمشي نشوف هاد لو كروزمون اف ا مع بي ريسيسيف عندي فيه الحقيقه 3 د الحالات. الا خرجوا ليا 4 فينوتيب افيك لي ميم بورسونتاج كنقول باللي لا troisième loi de Mendel est vérifiée, donc les gènes sont indépendants. كنكتبها باختصار. الحاله الثانيه والثالثه اف ام مع بي ريسيسيف الا ما حددش الكروسينوفر سيتادير ما حددش لينا البغاساج انترا كروموزوميك ما حددش الكروسينوفر شنو كنحصل على جوج ديال لي فينوتيب فقط بنسبه 50% كنقول دون سو كا بلي لا troisième loi de Mendel n'est pas vérifiée, donc les gènes sont liés. اولا كيحدد لينا دونك avec كروسينوفر وإلا حدث لنا كروسينوفر شنو كنلقى كيخرجوا ليا 4 د لي فينوتيب لي فينوتيب بارونتو avec des grandes proportions élevées et les phénotypes recombinés avec des proportions faibles qui sont très faibles. Donc عاوتاني كنقول بلي la troisième loi de Mendel n'est pas vérifiée, donc les gènes sont liés. دونك اون فوا تدير لك اف ان فوا بي ريسيسيف شوف اش من حاله خرجت لك وغادي تعرف. خرجت لك هادي دونك انديبوندون، خرج لك 50 دونك سون ليي وما حددش الكروسينوفر، خرجوا جوج نساب كبار جوج نساب صغار دونك راه سون ليي ولكن حدث لهم كروسينوفر. اخر كروزمون اللي غيعاونك حتى هو كيكون بزاف لي زيكزارسيس هو الا قال لك درنا اف 1 فوا اف 1 فوا اف 1 فالا خرجت لك 9 sur 16 3 sur 16 3 sur 16 1 sur 16 قلت لك انا الطريقه شنو كيخرج لك واحد الفينوتيب بنسبه كبيره واحد الفينوتيب بنسبه صغيره وجوج لي فينوتيب متوسطين وتقريبا متساويين. فهنا كنقول عاوتاني باللي لا troisième loi de Mendel est vérifiée, donc les gènes sont indépendants. و اي F1 fois F1 ما خرجش لك يعني كنهضرك على لو كا ديال دي هيبريديزم الى F1 fois F1 ما خرجت لكش هذه خرجت لك شي حاجه اخرى من غير هاد النسب كتقول لهم باللي ما تحققاتش لي لا troisième loi, donc les gènes sont liés.